ازيك يا صاحبي؟ ايه الاخبار؟ جاهز نبدأ العظمة بتاعت النهاردة؟ يلا بينا. النهاردة بنكمل حكاية تاكاهومي وعمه يوسكي اللي بيصحى من غيبوبة بعد 17 سنة وبيبقى اكتسب قدرات خارقة من رحلته للعالم الموازي. وفي أول مشهد النهاردة بنلاقي أبطالنا بيتفرجوا على ذكرى ليوسكي وهو بيقاتل وحش بيسحر الناس بأغانيه، ولما يوسكي بيجي يهجم على الوحش وبيقرب منه بيكتشف إن ده تمويه عاملاه ميبل. ويوسكي بيسألها هي بتعمل ايه في الغابة، وبيقول لها انها كده بتعرض نفسها للخطر، ولكن ميبل بتوريه الجاكيت السحري بتاعها اللي بيسمح لها انها تغير شكلها الخارجي لوحش. يوسكي طبعا بيتصدم لما بيشوفها بتتحول قدامه وبيسألها هي ليه مش بتشتغل كفارسة في القرية مع الملك. ميبل مش بترضى انها تقوله انها اتطردت، بتقوله انها استقالت علشان تبقى حرة، وانها بتحط وهم الوحش المغني ده علشان تبعد الخطر عنها. ويوسكي بيفهمها غلط وبيحسبها انها بقت بتهجم على الناس وبيستعد ان هو يقاتلها، بس ميبل بتقوله انها مش بتهجم على حد وكمان بتشيل الوهم بتاعها، بس بتبقى خايفة ومش عارفة تروح فين. فيوسكي بيقول لها انها ممكن تبيع الخاتم اللي هو اداهولها علشان تعيش براحتها، بس هي بتقوله انها مش عايزة تبيعه. فيوسكي بيقول لها انها ممكن تشتغل مغنية، ولكنها بتقوله انها بتتكسف تغني قدام الناس. فيوسكي بيقول لها إن شكلها وصوتها هيسمح لها إنها تبقى مغنية مشهورة جدا في اليابان، وميبل بيعجبها الفكرة دي. ويوسكي بيبدأ إن هو يفتقد وطنه، فميبل بتعرض عليه إنها تغني أغنية من بلده. هو بيطلب منها إنها تغني له أغنية كرتون سونيك، وهي بتبدأ تغني له فعلا لحد ما يوسكي بينام. في نفس الوقت ده بنلاقي مجموعة من الجنود بيجهزوا نفسهم إن هم يهجموا عليهم، ولكن القزمة بتظهر فجأة وبتقضي عليهم وبتحمي يوسكي، وبيبان انها متغاظه انه قاعد مع ميبل. وتاكاهومي وفيوجيما بيشوفوا غيرتها دي، ولكن طبعا يوسكي مش بياخد باله. وتاكاهومي بيسأله عمه عن حبه لألعاب الفيديو والكرتون وأغانيهم، فيوسكي بيقرر ان هو يسمعه أغنية، ولكن فجأة بيبدأ يعيط لما بيكتشف انه كان بيقرأ اسم بطل اللعبة غلط، وبيفضل متضايق من نفسه جدا. حتى لما بيعدي الوقت وبيحاول انه يصور فيديو يوتيوب وهو في شكل القزمة مش بيقدر ان هو يكمل، وبيكسر تنكره وبيبدأ يعيط تاني على غلطته. وفيوجيما بتحاول انها تقنعه انه مكبر الموضوع، بس يوسكي بيقول لها ان الاسامي مهمة جدا، وان هو حس بكده لما القزمة قالت له اسمها الحقيقي. وطبعا تاكاهومي وفيوجيما بيبقوا عايزين يشوفوا الذكرى دي، وفي الذكرى بنلاقي القزمة بتسأل يوسكي عن ميبل وهو بيقول لها على اللي حصل، وهي فجأة بتتضايق منه انه مش بيناديها باسمها. فيوسكي بيقول لها انه ما يعرفش اسمها اصلا، وهي بتقول له انها برضه ما تعرفش اسمه الحقيقي. فهو بيقول لها ان اسمه يوسكي، وهي بتتبسط وبتقول له على اسمها، ولكنه بيطلع طويل جدا ويوسكي مش بيعرف ينطقه. وبيقول لها انه هيقول لها ياسوي، بس هي مش بتوافق وبتقول ان الاسم ده اهانة ليها وللقوم بتاعها. بس يوسكي بيشرح لها ان سوي معناها اخضر بالياباني زي لون عينيها بالظبط، وهي بتفرح وبتقول له يناديها بالاسم ده وهم لوحدهم بس. وفي اللحظة دي ميبل بتظهر. بعد كده يوسكي بيقول لهم ان هو عايز يكتشف المكان الاثري اللي هم فيه، وبنكتشف ان الاغنيه اللي ميبل كانت بتغنيها كانت بتتكلم عن الموقع الاثري ده. ولما يوسكي بيقرب من المعبد الاثري على طول بيفجروا، والقزمه وميبل بيتصدموا، وفجاه كائنات غريبه بتطلع من الانفجار، ويوسكي بيجهز نفسه ان هو يحاربهم. وتاكاهومي بيساله هو ليه عمل كده، ويوسكي بيقول له انه كان عنده امل انه لما يبدا ينشر الدمار العالم الموازي هيرفضه ويبعته للعالم بتاعه. في الذكرى بنلاقي يوسكي بيحارب الوحش اللي طلع من المعبد، بس مش بيحصل حاجة، والقزمة بتقوله إن الوحش ده مش هيتدمر بسهولة. وفجأة وحوش تانية بتظهر من وسط الزرع، والقزمة بتبدأ إنها تهجم عليهم، وميبل بتستخدم التلج بتاعها ضدهم، بس برضه الوحوش بتتكاثر بسرعة، ويوسكي بيحاول إن هو يحرقهم كلهم. ولكن في اللحظة دي الوحش بيتحكم في عقل يوسكي وبيخليه انه يوجه هجومه على البنتين، والقزمة بتحاول انها تنقذ ميبل، بس في الاخر ميبل بتنقذ نفسها بسيف التنين الناري. وفجأة ريجا بيظهر من العدم وبيضرب يوسكي، وألايشا بتيجي وراه وبتعالج ميبل. بنعرف ان ريجا وشلته بيدوروا على الوحش المغني اللي هو في الاصل كان الوهم بتاع ميبل. ولما ريجا بيكتشف انه ضرب يوسكي بيتصدم لانه كان بيحسبه ان هو غول عادي، ولكن ميبل والقزمة بتقوله ان الوحش مسيطر على عقله. وألايشا بتحاول انها تستخدم العصا السحرية بتاعتها علشان تحرر يوسكي، وبتدخل جوه دماغه وبتشوف يوسكي الصغير وهو قاعد قدام التلفزيون. ولكن ألايشا بتطرد من عقل يوسكي فجأة، ولما بترجع لريجا بتقوله ان يوسكي عايش طفولة كئيبة ووحيدة. ولما بنرجع ليوسكي بنلاقيه بيستخدم سحره
علشان يحرر نفسه من سيطرة الوحش، وبيرمي قارورة التنين الناري في الهواء وبيطلق سراحه، والتنين بيبدأ يشفط الوحش اللي كان مسيطر على عقل يوسكي جواه. وبنعرف إن ده كان هدف يوسكي من الأول، علشان يمنع الوحش إنه ينومه مغناطيسيا، علشان هو شايف إنه يقدر يغلب التنين مرة تانية. بس ألايشا بتشوف إن يوسكي دبس نفسه في تحدي أكبر منه، علشان التنين بيكون اكتسب قوات الوحش التاني، ويوسكي بيحس إن هو عندها حق، وبيحاول إنه يخلي ميبل تستخدم السلاح بتاعها، بس ميبل بتخاف ومش بتعرف تعمل حاجة. فالقزمة بتقول لهم إن في دماغها خطة علشان تقضي على التنين، وبتقول لهم إن السيف بتاعها بيقدر يسحب ويحوش الطاقة، وبتطلب من يوسكي إنه يسلفها الطاقة بتاعته. ولما ألايشا بتقول لها إن التنين ممكن يسيطر على عقلها، القزمة بتقول لها إن الجوهرة اللي في راسها بتحميها من التنويم المغناطيسي. بعد كده ألايشا بتسأل يوسكي لو هو فاكر آخر مرة اتقابلوا فيها. هو بيحاول إن هو يفتكر، بس فجأة القزمة بتقاطعهم وبتفكروا بالهجوم والتنين. فيوسكي بيلف السلسلة بتاعته حوالين القزمة علشان يساعدها في الهجوم بتاعها. بس الغريب إن التنين بيستهدف ميبل بسبب السيف التلجي بتاعها. فيوسكي بيقترح إنها تبقى الطعم وتشد انتباه التنين، وميبل فعلا بتضطر إنها توافق، وبتقوم وبتجري بالسيف، والتنين بينطلق وراها وفعلا بيهجم عليها. ولكن ألايشا بتنقذ ميبل في آخر اللحظة، ويوسكي والقزمة بيحضروا نفسهم إن هم يهجموا على التنين. وفي الواقع بنلاقي تاكاهومي بيعيط وبيكون متأثر باللي بيحصل في الذكرى دي، ويوسكي بيقرر إنه عايز يشرب قهوة. بعد كده يوسكي بيكمل الذكرى، وبنشوفه هو والقزمة وهما بيهجموا على التنين، ويوسكي بيحميهم من اللهب بتاع التنين، وبينقل قوته للقزمة وهي بتكمل الهجوم. وميبل بتساعدها بالسيف بتاعها، ويوسكي بيطلق البرق بتاعه، والقزمة بتوجه كل الطاقات دي على التنين بالسيف بتاعها وبتغلبه. بعد كده القزمة بيغمى عليها وبتبدأ إنها تقع، فيوسكي بيجري عليها علشان يمسكها، وبيكتشف إن القزمة بقت ريحتها حريقة كده. ولما الاتنين بيوصلوا الأرض، يوسكي بيبدأ يحبس لهب التنين تاني في قارورة. ولما باقي المقاتلين بيوصلوا لهم، ميبل بتبقى عايزة يوسكي يهنيها علشان واجهت مخاوفها وساعدتهم، ويوسكي فعلا بيشكرهم كلهم وبيجامل ميبل على شجاعتها. ميبل بتطلب منه إنه يطيرها، فيوسكي بيسمع الكلام وبيشيل ألايشا وبيطير بيها. وبعدها بياخد إدجار، وبالدور بيبدأ يطير واحد ورا التاني. بعد كده يوسكي بيشكر ميبل إنها غنت له أغنيته المفضلة، وبيديها خاتم تاني. القزمة بتتعصب، وفجأة ألايشا بتسأل يوسكي عن اسمه اللي هو وولفكين، وبتقول له هو ليه مش بيقول لهم اسمه الحقيقي. فيوسكي بيقول لهم بكل بساطة إن اسمه يوسكي، وألايشا بتقول له إن اسم وولفكين لايق عليه أكتر، وهو بيفرح. والقزمة بتتعصب أكتر وبتبدأ تضربه، وقارورة التنين بتقع منه، ويوسكي بيقول لها إنه ناوي يستخدم لهب التنين علشان يحاول يفتح بوابة للعالم بتاعه. فالقزمة بتحاول إنها تدمر القارورة وبتسحب طاقتها بالسيف بتاعها، والاتنين بيتخانقوا والذكرى بتخلص. في الواقع فيوجيما بتسأل يوسكي إيه اللي حصل بعد كده، ولكن تاكاهومي بيقول لها ما تحرقش القصة. ويوسكي بيقول لهم إن هو عازمهم على إندومي، وبعد الأكل تاكاهومي بيجي فجأة وبيفكر في حياته من ساعة ما عمه رجع، وقد إيه هي اتغيرت، وبيفرح. وبس كده، لحد هنا الفيديو بتاعنا هيكون خلص. نتمنى إن يكون عجبكم. لو عجبكم فعلا ما تنسوش تدعمونا وتعملوا لايك وسبسكرايب للقناة علشان ما يفوتكمش فيديوهاتنا. وسلام.